ولا نحن مو لازمنا غرف نوم؟ خلينا نأمن المحل بالاول. okay. شو غرف هاي؟ الله وكيلكم في كل غرفة نوم بدبي فخامة، حضارة. ايه بتقول للقلب او لعض مطرحها. على راسي دبي. شو على راسي؟ على راسي. شو بقى هاي ليش غرف؟ الله وكيلك عم حاكيك على remote control، تكبس هيك كبستين ثلاثة. شو بو؟ طق فيوز راح. اي شو ايه بتكبس هيك شو بصير؟ شو بيعرفني ما جربت تكبس ما بعرف. بربي يا بسام اذا الله سبحانه طعمني سفر ما حسافر الا على دبي. قسما بالله ما عم زل عليك، قسما بالله ما عم زل. بس لشو، بس لشو، اذا صادق ولا كذاب. خلصنا عبودة، حل عنه، علقته دبقته. شو؟ راح لهنيك، رجع لي بدله افغانيه واكله صينية. باكستانيه، باكستانيه اذا بتريد، افغانيه غير. اول اكله شو؟ انا بقول لك انا خمس بالكاري. لا تحكي بشغله ما تفهم فيها، لا تحكي، بعدين لا تقاطعني. من آداب الحديث انك تسمع الواحد لما بيحكي. يا تا عمرك شو حكينا معك؟ لا، شو غلطنا لا معك؟ لا صريح. وسيل ايدك لا انت اللي عيطت، انا ما عيطت، انا انت عم تحكي. ايوه ابو سعدان. وينه؟ يلا عالصاير. وينه ابو سعدان؟ شايف شو حمار ضل طلع بتضحك عليه. ايه ليش انت ما طلعت؟